السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد. إن شاء الله اليوم غادي نقراو واحد النص كيتكلم على ظاهرة الهجرة السرية، وإحنا دائما مع تعلم اللغة الفرنسية بشكل بسيط. بيان، غادي نشوفوا لو تكست، on va le lire, on va expliquer les mots, on va discuter le phénomène. غادي نناقشوا الظاهرة، أسباب ديالها، نتائج ديالها. بيان. Avant de lire le texte, قبل ما نقراو التكست غنعطيكم واحد فوكابولير، واحد ليكسيك، واحد كومون ديغاج مصطلحات. هاد لي مو ديفيسيل دون لو تكست، الكلمات الصعبة في النص. نبداو على بركة الله. عندكم هجرة سرية، إيميغراسيون كلونديستين. هجرة سرية كتسمى ليميغراسيون كلونديستين. مهاجر سري، مهاجر سري كيتسمى ان كلونديستان، ان كلونديستان، او بيان ان ايميغري كلونديستان. مهاجر ايميغري كلونديستان سري. بيان، هنا كتلاحظ ايميغري، ايميغري عندك ام، ام. حنا مثلا في المغرب الا كان غيحرق من المغرب لاسبانيا غنكتبو ايميغري افيك ام. الا كان شي واحد جاينا من بلاد اخرى غنكتبو اي دو ام، اي دو ام. هي عندك هنايا دو ايميغري هو اللي خارج من المغرب ماشي للبلاد الاخر. ايميغري اللي جاي من البلاد الاخر جاي للمغرب، بحال مثلا دوك لي زافريكان افارقه اللي كيجيو للمغرب غنسموهم دي زيميغري كلونديستان، دي زيميغري كلونديستان. بيان. حراق، داك اللي كيدوز الناس كيحرقهم كيتسمى باسور، الذي ينقل او يوصل الحراقه. حتى هاد لي زيميغري كنسموهم لي اراغا، لي اغاغا. وي. وسيط، سمسار، هو كيتسمى ميدياتور او بيان انترميديير، يعني وسيط بين الناس اللي بغا يحرقوا ودوك اللي كيوصلوا الناس، يعني كيعطوه لارجون، هو اللي كيوريهم كيلاقيهم مع الحراق، كيلاقيهم مع الحراق. زورق، زورق، قارب، قارب الموت، كتسمى لا بارك دو لا مور، لا بارك دو لا مور. ظاهرة، فينومين، ظاهرة، فينومين، او بيان ان فليو، ان فليو. بحال مثلا كتعرف شي واحد غريب الاطوار، صاحبك غريب الاطوار كتقول هاد السيد سي ان فينومين، ظاهر غريب. شاطئ، ساحل، ريفاج، شاطئ، ساحل، ريفاج. ركاب كيتسموا مسافرين، دونك فواياجور بيان لي باساجي. كنقول مثلا هاد الحافلة تقل 50 راكبا. Ce car transporte 50 passagers. Ce car transporte 50 voyageurs. قلنا مهاجر اللي كيترك البلد كيمشي لبلد اخر كيتسمى immigré، اكسون اكسون ام. انسان اللي كيجي من بلد المغرب كيتسمى ان ايميغري، ان ايميغري. دابا نقراو لو تكست وغادي نشرحوه. on va le traduire en arabe، on va le traduire en arabe. جي اوبليي عندنا واحد النص هنا، عندنا لي كيستيون ديالو، كيستيون دو كومبريونسيون، كيستيون. في نفس الوقت غادي نقراو التكست، غادي نكتبوا واحد ليكسيك، في نفس الوقت غادي نجاوبوا على لو تكست، غادي نجاوبوا على لو تكست. بيان، دونك جو كومونس لا ليكتور. دونك نبدا على بركة الله. تكست دو باز، نص الانطلاق، تكست دو باز. Ce dimanche 22 avril, la nuit tombée, 12 hommes et une femme rejoignirent les deux passeurs qui les attendaient sur le rivage, mirent à la mer une petite barque en bois et embarquèrent dans la nuit. Tous rêvaient d'atteindre l'Europe. À quelques 20 kilomètres seulement, par-delà le brouillard, tout allait d'abord à merveille et la barque naviguait dans un calme plat. Dans leurs yeux humides, il y avait l'image de ce continent, l'Europe, où l'on trouvait encore du travail et où l'on roulait sur l'or et où l'on vivait la liberté. Le vent se leva brusquement, la mer s'agita, une vague se dressa monumentale comme une montagne, se dressa comme une montagne. Alors la petite embarcation se renversa sur les passagers. Sauf les deux passeurs, on retrouverait les hommes et la femme morts 3 jours plus tard. Pour voyager,
Ils avaient payé 21 000 dirhams chacun pour acheter leur mort. يوسف أمين العالمي المهاجرين السريين les clandestins. هنا تكست موديفي، النص تم تغييره، يعني زدنا فيه شي حاجه ومحينا فيه شي حاجه، دونك اون لا ادابتي، سهلناه شويه، اون لا ادابت. دونك نترجمو دابا l'arabe. Ce dimanche 22 افريل، ذلك الاحد 22 افريل شهر 4. لا نوي طومبي، مع سقوط الليل، يعني الحراقه اللي بغا يحرقوا كيحرقوا لا نوي طومبي. علاش؟ باش ما نشوفوهمش، pour qu'on les voit pas, pour qu'on les voit pas. La nuit est tombée, 12 hommes et une femme. يعني 12 راجل وواحد المرأة. 12 hommes et une femme rejoignirent les deux passeurs. التحقوا بالباسور اللي غيوصلوهم. هنا rejoignir هذا لو باسي سامبل. قلنا إلا بغينا نعاودو قصة في الماضي كنستعملو لامبارفي والباسي سامبل. ولو طون الأكثر استعمالا هو الباسي سامبل. كيتسمى لو بروميي بلون، هو اللي كيخلي القصه تزيد الامام. اما لامبارفي هو اكسيون ثانويه فقط، لو ديكور لو دوزيام بلون. لي دو باسور كي لي اتوندي سور لي ريفاج، يعني هاد جوج حراء اللي غيوصلون كانوا ينتظرونهم على الشاطئ سور لو ريفاج. مير على مير اون بوتيت باك، وضعوا هذا الباسي سامبل في البحر قاربا صغيرا من الخشب، من الخشب. امباركير، امباركي هي كتركب في الباركو، ديباركي هي كتخرج من البحر. البحريه كيعرفوا هادشي، فين انت غادي تامباركي يعني فين انت غادي تدخل للبحر، فين انت غادي ديباركي فين انت غادي تخرج من البحر. دون لا نوي يعني قلنا خرجوا في الليل، خرجوا في الليل. توس غيفي داتاندغ لوروب، توس يعني كيعوضوا لينا هاد لي زوم الا فهمتوا الحلم ديالهم، يحلمون بالوصول الى اوروبا. غيفي هذا لامبارفي يعني شحال هما كيحلموا، تسمى action longue d'atteindre l'Europe à quelques 20 km seulement par-delà le brouillard. يعني قريب فقط 20 كيلومتر بينهم وبين هاد l'Europe كاين الضباب، le brouillard. Tout allait d'abord à merveille، كلشي كان ماشي مزيان. Tout se passait bien، tout était merveille، tout se passait sans incident désagréable. حنا باقيين في البداية، قلنا البداية كنتكلموا على التاريخ لا دات، كنتكلموا على الشخصيات، كنتكلموا على المكان، كنقولوا كلشي ماشي مزيان. دونك الى بارك نافيغي دون ان كام بلا، والبارك تسبح في هدوء تام. دون ان كام بلا يعني الامواج كانوا بحال الزربيه، ما كاينش الهيجان. دون لور زيو اوميد، في اعينهم الرطبه، اوميد يعني رطبه يعني الدامعه، اعينهم الدامعه. il y avait l'image de ce continent، كانت توجد صورة هذه القارة أوروبا، كلشي كان كيحلم أوروبا. où l'on trouvait encore du travail، l'on trouvait يعني موجود الخدمة في أوروبا. on trouve facilement le travail، ساهل تلقى لو travail على حساب الاعتقاد ديالهم، على حساب الاعتقاد ديالهم. où l'on roulait sur l'or، نمشي على الذهب، كنقول لازم كنمشيو على الذهب، يعني الذهب موجود مشتت، الذهب غير مشتت. et où l'on vivait la liberté، بلد الحرية، نعيش الحرية. هذا الاعتقاد ديالهم، الاعتقاد ديالهم. بيان، دابا غنشوفوا لو شونجمون وغادي نشوفوا لو بروبليم اش غيوقع لهم. on va voir le changement et le problème. bien، donc من بعد le vent se leva، الرياح ترتفع، se leva هذا لو باسي سامبل. فجأة، سودا هذا هو المشكل، سودا كلشي كان مزيان، سودا لو فون سو لوفا. النتائج لا مير ساجيتا، البحر هاج البحر. اون فاغ سو دريسا كوم اون مونتان، واحد الموجة غادي توقف بحال الجبل، كوم اون مونتان. النتيجة alors la petite embarcation se renversa sur les passagers. إذن القارب الصغير انقلب، se renversa انقلب على المسافرين. شنو الفرق بين غونفيرسا سو رونفيرسي؟ رونفيرسي يعني انت كتقلب شي حاجه، كتقول جو رونفيرس لو غارسون، كتولي راسو لتحت رجليه الفوق. اما سو رونفيرسا يعني شي واحد اللي تقلب راسو براسو، كنقول مثلا جو مو رونفيرس، انا قلبت راسي. جو رونفيرس كنقلب شي حاجه ولا كنقلب شي واحد، بحال مثلا سو ريفيي، ريفيي كتفيق شي واحد، سو ريفيي انت كتفيق. كنقول لا مير ريفيي سون فيس، ايقظت
je me réveille استيقظت نفس الشيء. sauf ما عدا إلا ما عدا جوج دوك الحراقة اللي وصلهم. en route trouverait les hommes et la femme morts 3 jours plus tard. بعد 3 أيام وجدنا المرأة والرجال 12 ميتين يعني مليوحين في الشاطئ جثث. ce sont des cadavres. pour voyager الهدف لكي يسافروا دفع كل واحد منهم 21,000 درهم. 2,020,000 chacun. واش بغا يشتروا الحياة باش يشتروا لكي يشتروا موتهم، يعني دفعوا الفلوس باش يشتروا الموت ديالهم. دونك يوسف امين العالمي هو الكاتب، لي كلونديستان هو المصدر كيكون غالبا بين مزوجتين، هو الكتاب الذي اخذنا منه النص. بيان.